صباح الخير البنات. اليوم نشارك معكم فيديو المشتريات. خليكم مع كمال هذا الفيديو مع المشتريات. كاينه الاثمنه ديالها يعني مناسبه في المتناول، ما كاينش حاجه اللي شويه غاليه وصافي. خليكم مع الفيديو. سلام بنات، كي دايرين بخير؟ الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد المشتريات هادو اللي خديت. بغيت نوريكم يعني شكيلات وداكشي اللي متواجد في السوق. هنا اول حاجه غادي نبدا لكم بهاد الطويجين. هذا ها هو زوينين البنات. هاد الطويجنات هادو ديال الدجاج كيصلحوا للكيك، كيصلحوا للكاطو، زوينين يعني عمليين، يعني اللي خداتهم ما غاديش تندم. ها نتوما التفصيل ديالهم عريض، حتى هاد الغطايه كتخلي كل حاجه كتخليها زعما كتبقى محتفظه عليها، ما كتحديها حتى شي حاجه. راه هو زوين وعملي. هانتوما باش تعرفوني يعني راه عجبني بزاف، خديت منه جوج. هانتوما هاد الثاني، كاين الفرق بين هذا وهذا. هانتوما هاد الثاني هو هذا هنا، هانتوما كيما كتشوفوا الثاني حتى هو شكله زوين، شكله راقي حتى هو. وعندي هاد الحاشيه هادي يعني كتحط حتى على الغطايه، ما تخافوش عليها يعني تهرب ولا تطيح ولا شي حاجه، يعني تزلق ولا شي حاجه. المهم هانتوما عملي، حتى هو زوين. هنايا خديت هادي، كانت عندي وحده فيها جوج ثلاثه ديال الطباقي، وليت خديت هادي زوينه. هادي انا هادو كيعجبوني البنات للكعبه، خديت هادي فيها غير جوج، كتجي هادي فيها الكعبه غزاله كتحمق. وهذا حتى هو شوفوا، هذا حتى هذا زوين بزاف، حتى هذا عجبني الشكل ديالو. هذا الرجيله اللي دايرين له حتى هي فنه. هانتوما الشكل ديالو حتى هو زوين، حتى هو شكلو والمنظر ديالو حتى هو كيجي غزال، كيجي مؤدب محطوط في الطبله، كيجي رائع. شوفوا الشكل ديالو. نوريكم حاجه اخرى. هنا هادو كاسرونات البنات ديال الانوكس، كيعجبوني الكاسرونات ديال الانوكس حيت حتى الا تكرفسوا شي شويه يعني غير شويه ديال الجافير كدور عليهم بحال هكا كيبقاو نقيين وما كيتحرقوش، زوينين. هاد السيرير هذا ها هما تقريبا فيه 5 ديال، ها هما وحده راني هزيتهم، ها هما زوينين. راني جمعتهم في اللوفان على حسب الطريق وداكشي باش ما يتكرفسوش. هانتوما حتى هما زوينين وعمليين. هنا عاوتاني عندي هذا السيري ديال الطبيصلات، حتى هو زوين. المهم الاثمنه تقريبا مناسبه الحمد لله، يعني 60 درهم تقريبا. هادشي كاع كامل اللي وريتكم دابا 60 درهم. هادو هنا فيها 6 ديال الطبيصلات هكايا، طبسيل كبير، طبسيل كبير حتى هو زوين. شوفوا كي داير الشكل ديالو غزال، حتى هو المنظر ديالو فن. وهاد الزواق واش مزوقينو حتى هو زوين. هنايا شوفوا هادو، هي كاين الفرق بين الدجاج ديال هذا مع الدجاج هذا. هادو شويه رقاقين، هادشي الدجاج ديال هذا غليظ ومزيان. هذا كما قلت لكم تستاهل. هذه الطيفه ديال البغليل حتى هي، هانتوما حتى هي زوينه ديال السيراميك، حتى هي فنه. هنا نوريكم واحد الحاجه. هادو ديال الزبده ديال الكونفيتور، ما عرفتش واش عمليين ولا ماشي عمليين، المهم انا عجبوني وجبتهم. شكلهم غزال. هانتوما ها هما الشكل ديالهم زوين. هي نورمالمون هكا هي الخدمه ديالهم بحال هكا، يعني كتحطي هنا داكشي اللي عندي مثلا الكونفيتور ولا فرماج شي حاجه كتحطي هنا وتغطي، وممكن ديريهم حتى هكا تعاود تعمري داكشي ديالك هنايا وتغطي هكا ديريه غطا. يعني كيخدموا هكا يخدموا هكا، يعني عندها جوج ديال الاستعمالات. خديت منهم 4 اللي خديت. وشنو اخر خديت؟ واحد البريق، انا نوريه لكم. ها هو خديت هذا البنات. هذا دابا الصيف والحال سخون كيكون شويه يعني الترموس شويه من الاحسن نحيدوهم ونخدموا دابا بحال هكا البرقان. ديك
هكا دغيا هانتوما الشكل ديالو زوين. نوريكم ها هو شكله زوين، واليد حتى الحطه ديالو في الطبله زوينه. هانتوما حتى هو زوين. نوريكم عاود هنا احسن حاجه في هاد التقليه وهي هادي. هانتوما البراد يا اختي والصينيه براد كبير وجمع السلوفان. ها هو براد كبير وزوين. الصينيه حتى هي فنه. شوفوا شكلها كي داير، غزاله الصينيه. نحيد هادي دايره لنا هنا نوريكم مزيان هكا. هانتوما الصينيه البنات راه ما كدير 60 درهم. الصينيه غاليه شويه، كدير عليها 5000 ريال. ها هي ولكن زوينه لا شكلا ولا شو كي دايره فنه. غادي نوريكم البراد حتى هو عنقود. هانتوما كنحيد باش نبقى كندير نوريكم. حتى هو شكله زوين. باش نحيد له هاد السلوفان باش يخسر فيكم يولي عاوتاني نجمعو. كنحتفظ بهم هكا ملي جبتو عند مولاه درت له السلوفان باش ما يتخبشليش ولا شي حاجه. هانتوما اش كي داير من الداخل كبير. هانتوما لا في الحطه ولا في كلشي هيبه. هانتوما وغادي نوريكم مازال شي حاجه اخرى هنايا. هاد الزليفات هادو يصلحوا للفلان، يصلحوا حتى للزيت الكونفيتور. هانتوما شكيلهم زوين غزالين حتى هما وعمليين. حتى هما دايرين 60 درهم بجوج. بحال هانيت كيف هنا نفس الشيء كي كان. المهم خليها هكا من بعد وعادي نصوبهم. مازال بغيت نوريكم هنا هاد الفنيجلات هادو واش كيلو حتى هما غزالين. نزيد هكا شويه الضو. نتوما شكلهم هذا كاينين 6 تقريبا والطبيصلات ديالهم حتى هما 6. انا حطيت غير هادو على حسب ما بقيتش فين نحط باش نوريكم. هنا هادي عصاره ديال الليمون. اختي راه الصيف هذا خصنا ضروري عصاره ديال الليمون زوينه. ها هي زوينه ورخيصه. الثمن ديالها حتى هي ما غاديش بزاف، كيديروا على شي 2500 ريال ولا ما بقيت عاقله بحال هكا. حتى هي زوينه وعمليه. كان ديجا عندي شي وحده بحال هكايا غير ضاعت ليا وليت خديت هذه حيت ضروري غادي نحتاجوهم. كنتمنى نكون وريتكم كلشي تقريبا. هادو اللي جبت كاملين. كان هو هذا الفيديو ديال اليوم، فيديو مشتريات. بغيت نوريهم لكم عطيوني رايكم واش زوينين ولا لا. وكنتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم. هانتوما وقفت الفيديو واحد الدقيقه باش نخوي هاد البليصه ونحط لكم شوفوا البراد والصينيه كيفاش كيجيو. عرفتوا غزالين. هانتوما شوفوا المنظر ديالهم. عرفتوا حتى قيمه وهبه في الطبله كيجي غزال. كنتمنى الفيديو ديال اليوم البنات يعجبكم وديروا لايك للفيديو ودعموا القناه باش دائما اي حاجه درتها ولا اي حاجه شريتها وشي حاجه عادي تكونوا انتم الاولين ان شاء الله نشاركها معكم. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.